إجازة التميز هي نوع جديد من الإجازات في المغرب اللي كتهدف لتمييز الطلبة وكتعطيهم فرص باش يطوروا المهارات الفردية ويبينوا القدرات ديالهم باش يلقاو فرص عمل متميزة ومرموقة. شروط الولوج لهذه الإجازة: تكون حاصل على دبلوم تقني متخصص DTS، ولا شهادة التقني العالي BTS، أو الدبلوم الجامعي للتكنولوجيا DET، أو دبلوم الدراسات الجامعية العامة اللي هو ال DEUG. وهنا الطالب كيتمتحن في جوج امتحانات، كتابي وشفوي. مدة التكوين في إجازة التميز هي سنة واحدة. مني كتاخد دبلوم كيتفتح قدامك مجموعة من الفرص الأكاديمية والمهنية. أكاديميا عندك الحق في استكمال الدراسة في الماستر، وللإشارة الناس ديال إجازة التميز كيتم اختيارهم في الماستر بلا concours. ومن بعد الدكتوراه اللي كتعطيك فرصة للتخصص في المجال ديالك وكتساهم في البحث العلمي. مهنيا الولوج لسوق الشغل في المجال ديالك سواء في القطاع العام أو الخاص. وأخيرا العمل الحر أو ما يسمى بال freelancer اللي كيخليك مستقل في المجال ديالك. الفيديو المقبل غنشوفوا مثال ديال les concours d'accès لإجازة التميز.